هاي بابا عمر. في وحدة وراها طلعت تاني. هاي بابا عمر يتعرض للقصف. ستة 2/2012. هاي بابا عمر يتعرض للقصف العشوائي. وين جيت؟ وين؟ خليك عم ضرب شظايا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ضربة الثانية. هاي بابا عمر يتعرض للقصف العشوائي من قبل كتائب الاسد. الله اكبر. هاي الشظايا تتطاير في الهواء. الله اكبر. نفوت لجوا بسرعة. الشظايا بالهواء عم تطير. الله اكبر. هاي بابا عمر يتعرض للقصف العشوائي.